السلام عليكم، مساكم بالخير. اليوم جبت لكم ان ابارتمون اف 4 في شيمينو بمدينة سطيف. بون، هذا هنا الدخلة تاع الباب، هنا كاين الانترفون، ودوكا غندخلو لابارتمون لاف 4 اللي جاية في الشيمينو بريمير ايطاج افيك اسانسور اف 4. مخدوم خدمة ما شاء الله. الباب تاع الدخلة فيران يتغلق وحده الباب كما تشوفوا، بلوك ما شاء الله مخدوم دون لي نورم. شوفوا كي خليت الباب، شوفوا الباب يتغلق وحده هكذا، سوباسمون مخدومة توتول. قبيل درت لكم ابارتمون اف 3 اللي جايه في البريمير ايطاج، درت لكم بي لابارتمون هذه اف 3 فيها 120 متر كاري. ودوكا هذا اسانسور راح نديكم لابارتمون اللي جايه في البريمير ايطاج اف 4 شينو اون بلان سونتر فيل. راهي 8 تاع الليل وقت المغرب، ورانا نخدموا باش نرديو الناس كامل. شاك ايطاج كاين 2 ابارتمون كما تشوفوا. لاسانسور اللي يشريها لابارتمون هذه وتكون من مكتوبو يدير افير. الباب تاع الدخله نطلبوا الاذن ومن بعد ندخلوا. رايحين ندخلوا لابارتمون. دخلنا لابارتمون لاف 4. دخلنا لابارتمون لاف 4. هذه لاف 4 فيها 130 متر كاري. اول حاجه نبداو بها، نبداو بالصالون بريمير ايطاج 130 متر مربع، دار دو سول، شوفاج سنترال، لي رادياتور اون الومنيوم، خدمه نظيفه ما شاء الله. بشيمينو بلاصه ما شاء الله، احلى حي بمدينه سطيف شيمينو نمبر 1 في سطيف. كاين شيمينو ومن بعد يجي بوعروه ومن بعد يجي بومارشي. هذو هما الاحياء المعروفين في سطيف من سدير كوتي نظافه، كوتي اقامه ريزيدونس، كوتي سيكوريتي، من احلى الاحياء بمدينه سطيف. المهم شيمينو نمبر 1 في سطيف. هنا كما راكم تشوفوا نعطيكم الطريق. دونك انا في البريمير ايطاج كما راكم تشوفوا. اذا رانا عندي فيلا اون فاس. باش يكون في عين الجميع، هذه لابارتمون راهي 100 بوكس. البوكس ما كانش. ولافونتاج في هذه لابارتمون راهي بريميرمان من عند البروموتور طول للمشتري. لي زانتيريتور كامل بالموديل هذا، عودناكم نعطيكم كل شيء. لابريز هذا هو الموديل تاعها. تحيه خاصه لخونا كاسم فيصل اللي نحبوه بزاف ونحترموه، وانسان طيب ويبقى ديما في القلب. وتحيه خاصه لنسيبو سفيان اللي عايش في اسطنبول وجا ضيف راهو هنا في سطيف. نقول له لو غران بونجور ليك خونا فيصل قاسم. بون، هذا الهول كما تشوفوا. هنا كاينه بون التليفون افيك كاميرا، ديجونتور. نعطيكم الهول كبير على لابارتمون 130 متر مربع ما شاء الله. بريمير ايطاج، اسانسور، نظافه، فام دو ميناج، ميليتري، sécurité totale, des caméras de surveillance à l'extérieur. شوفوا الله يبارك، شوفوا الله يبارك. اف 4 بريمير ايطاج. باش تلقاو في الشيمينو بريمير ايطاج ما كانش. لي زابارتمون اللي في الشيمينو كامل ناس محكومين باش تكون في علم الجميع. نمبر 1 روم نمبر 1 شومبرا رقم 1
شامبر نيميرو 2 كيف نقولوا لا نيميرو 1 عيد كمان راهي 8 كاين ورانا نخدموا والله ما تغدينا باش نكون في علم الجميع والله ما تغدينا باش نرضيكم راهو جبلكم بظهرنا الجمهور كامل اللي ديما يستنى من عندنا جديد ورانا في المجهر لازم كل يوم نجيب لكم جديد كي تجي الجمعه نستراحوا شوفوا لايف هذه شامبر نيميرو 1 كما مشهور فيها ضيفه لابارتمون كامل ضيفه حلوه بأتم معنى الكلمه حبه حلوه والذوب الخطره هذه في فوق فيصل كاسان باش يرضى علينا فيصل كاسان كان شي ما نقصش منا نحبوه بزاف بزاف قبيل كلمنا في تليفون ما زالش يكون عليك كنا شي مشغولين تزعملنا حب يدل علينا قاعدين نحاولوا فيه في التليفون باش يرضى علينا هو العمده في الصيف هو الباشا هو الكل في الكل وقلبه مليح ونحبوه من نعم الرجال كاسان فيصل دوزيام شامبر نمبر 2 بعد دو صور حلوه ما شاء الله ترى بيان فيني نعطيكم كلشي لي جوان تاع دال دو صور انا جماعه كاين جوع نعود نهضر بزاف ما تلومونيش كاين جوع نهضر بزاف بلافون ترى بيان فيني لا كولور بلونش سامبل اي بو اي واحد يشري تكون من مكتوبه هذه لابارتمون يدير لا كولور اللي يحبها هو لي بورت كامل اون بوا كولور بلونش باس كما تشوفوا فيه عودناكم نعطيكم كل شيء رادياتور اون الومنيوم المفتاح هذا حتى نعطيكم حتى المفتاح نقطع عليكم والو حاطط هنا حياه كامل المفتاح تاعها هنا والله ما نرضى عليهم والو كامل حسبوني عند ربي وكلوا عليا ربي من نرضى عليكم والو وكلوا عليا ربي نعطيكم الثمن تاع الشقق كامل حبه من حبه وكالها من كاله بالكون كبير بالكون ان غران بالكون كما تشوفوا فيه غران بالكون شوفوا ما شاء الله سيمين الله يبارك ما شاء الله من اروع ما يكون من اروع ما يكون الشقق والعقار بسطيف ما احلاها سطيف وما احلاها عقارات سطيف صدقوني اقسم بالله العظيم ما ندرج عليكم حتى حاجه ونعطيكم الثمن بصدق حبه من حبه وكارهه من كاره على بالي بلي كاينين ناس موش حابين كاين نديكم في الثمن حابين ما نديرش لي فيديو حابين نخدم كيما هما في الغم انا لا ما نخدمش في الغم نخدم في المكشوف وكل شيء على المكشوف وتشوفوا كل شيء على المباشر حاجه فيها ديفو نعم دار فيها ديفو نعطيكم ما نرى عليكم والو نيغوسي مع الدار في الثمن وديما نجيب لكم الثمن كيما نتفاهم مع مول الدار دونك جامي نخلي حاجه غامضه انا من خير كي واحد يكسب يقول عندي ابارتمون للبيع وما نمدش لابارتمون كي دازو متاعها يا خويا كي ما تربيش مد الثمن انا مد الثمن واحد يسالني هذه هي كمال لا رجعني نبي باسكو نو كمال كاينه حاجه نقولها على المباشر وفي الكواليس كاين دي فوا وين واحد ولا وحده تبعث كيما البارح واحد عطى لنا كومونتير سوا ديزون راني كولاب اللي هي كولاب لازم تفري بري كي واش دخلك انتي واش دخلك انا نقول على علم البشر انتي واش دخلك انا نمد بري انتي تربي انا ما نربيش انتي ابارتمون تاع مليار تقولي مليار و500 انا ما نقولش انا غنعمل الدار ونقول له قداش نقص السينما ما نديرش الدار تاعك ونقص السومه ونقولها على المباشر ونمد يسمع فيا ونقول لكم السومه على المباشر حبيتي ولا كرهتي ما عندي من قمك اخذني بالصدق ما تخلينيش بالتنفيق ما تخلينيش بالريبه يعطيك ربي ما قد ما تمنيت انا الحمد لله نخدم والحمد لله عندي الغاشي وعندي شعبيه باسكو صافي مع ربي وصافي مع المشتري وما ندرك عليكم والو وربي رشاد والشعبيه كامله راهي تهضر عن
على بالش غادي ندير باش تكون في عند الجميع. بون ما علينا علينا، قلقتني كومونتات تاع البارح. هول ما شاء الله، هذا هول شوفوا الله يبارك ماهوش كبير، 132 متر كاري، 130 متر مربع. كليماتيزور خاطئ بان فهموا مليح، هذا كليماتيزور خاطئ بان فهموا مليح. لو كليماتيزور هذا هو خاطئ او يتنحى من لابارتمون. لا كويزين، كويزين كيما تشوفوا فيها كبيرة، لا كويزين الله يبارك ما شاء الله. لافونتاج في هذه لابارتمون تاع بروموتور بريميير مان ليفري فونسي، البيع وشراء عند النوتار، دفتر عقاري راه وجه اللي يبيعكم بروموتور ماهيش دوزيامنا باش تفهموا مليح. هذه تاع بروموتور باش تكونوا على بالكم. دونك راح تجيو من عند بروموتور، والدار راهي فرغانه باش يكون في علم الجميع. مليحه كويزين كبيره حلوه، ابارتمون حلوه، شوديار لا مارك سوني ديفال جديده دبليو. على قلت لكم بلي كليماتيزور موش ناعم، باسكو لابارتمون هذي كان مولاها البروموتور كان مديباني واحد باش تفهموا مليح، كان مديباني واحد الكليماتيزور تاع مولاه دقشو هذا السيد هذا اللي يعرفوا البروموتور، قالوا الكليماتيزور تاعو نهار السبت يجي ينحي مولاه ويدير. سي بور سا قلت لكم كليماتيزور موش معاها باسكو الدفر انا حمام وعليه الكلام، سيربونتان الماربر كما تشوفوا فيه، سيربونتان رومان بوليسيرال تحت الماربر. دوك الحمام هذا راهو يسخن وتحموا فيه، افابو ميروار فيه واش حبيتو نتوما، الموديل حبوه نتوما، دوشيت ساش لانج. بالمناسبة قلت لكم البارح جاني واحد كومونتير من عند وحده ما عرفتهاش انا غني سمعت بها، سوا ديزون عندها هي وايفه تقول عندي بيرو دافير واني كولاب وما عليش واش ومن بعد تقول في الكومونتير تاعها نورمالمون ما تبدش البري تاع العقار. انا نجاوب على المباشر نقولها يا اختاه ما تجيش نحكي لي خدمتي، تسيب خدمتك برك وراكي بلغتي في التعليق تاعك، وكل عاد الصوب اللي قلت لك هذاك حاجتك. كل واحد يعرف خدمته. انا انسان متميز، هذه موهبه عطاها لي ربي ملي كنت صغير، انا بكري ملي كنت صغير والموهبه اللي عندي زيد بالزايد. انا تعلمت حاجه في الدنيا هذه وعندي ضمير يحاسبني اني كي نحكم شقه على واحد هكذا نيغوسي في البري مع صاحب الشقه ونمد الثمن على المباشر. حبيتي كرهتي هذا الشيء ما يخصكش انت اولا جامي سمعت بك وجامي سمعت بالاسم تاعك هذا، ومن بعد فينالمون كي درت لونكاز لقيت ما كاينش مره بيرو دافير، لقيت شخص برك كريتي كونت انكوني وما حبيتش نتابعك يعني قضائيا بالكلام اللي كتبتيه. ربي يهديك، ممكن تحكي طواليت سامحوني يا جماعه طواليت كما غادي نقلق بزاف كومونتير. بون طواليت كما راكم تشوفوا فيه لي بورت اون بوا حلوه. الابارتمون حلوه ما شاء الله، ابارتمون حلوه ما شاء الله. ندير لكم الهول تشوفوا مليح ونعطيكم ريزيمي. appartement F4, 130 mètres carrés, avec ascenseur في الشيمينو بمدينة سطيف وفي قلب مدينة سطيف، بريمير إيطاج، مخدومة خدمة ما شاء الله كما كنتشوفوا فيها. شوفا سنترال، ليفري فرونسي، البيع والشراء عند الموفق.
بريميرمان من عند بروموتور طول للمشتري ليبر دو سويت تسكنوها في ساعتكم. السومه تاع لابارتمون هذه بارام تاع البروموتور باعهم ب2 ملاير و300 مليون. دونك نعاود نكرر لابارتمون لافكات اللي فيها 130 متر كاري راهي 100 بوكس. فهموا مليح 100 بوكس. البوكس راه ما كانش 130 متر كاري. لو بروموتور راهو باعهم وطالب في لابارتمون هذه 2 ملاير و300 مليون. 2 مليار 300 مليون. لو بري راهو فيكس يا جماعه باش تكونوا على بالكم، راه ما فيش مساعده. دونك كنت قادر لكم في 350 تشوف فيه مساعده، مي لا نعطيكم من الاخر قداش طالب البروموتور. البروموتور قال لي سي الخير نبيعها ب 2 مليار 300 مليون. راهي اف 4 130 متر كاري مخدومه ليفري فونسي افيك اسانسور بريمير ايطاج في الشيمينو. بلاصه مليحه، بلاصه نقيه، بلاصه محرمه، بلاصه وين كاين غير لي فيلا، بلاصه ريزيدونسيال، كاين لي كاميرا دو سيرفيونس برا في الباطمه، دكاري والطوموبيل تاعكم. صدقوني الجيران مخيرين حبه بحبه. هذه لابارتمون راهي حبه حلوه والذوب في فم المره هذه في فم كاسام فيصل. تحيه خاصه لخونا فيصل اللي كان قبيل زعفان عليا وكي درت معاه ولا رضى عليا. نقول له فيصل نحبك بزاف وتعرفني باللي قلبي حنين، تعرفني باللي قلبي ابيض، وراك كالعنكبوت، راك راسك في قلبي كالعنكبوت. كمال راهو كلي فلوس مغمض وراهو داخل قلبي. والمشكله كما كي دخل داخل قلبي وجا سي فيصل سكر بالمفتاح والمفتاح بلعو في فمو، راه حتى تلقاه جامي يخرج، مستحيل يخرج من قلبي. سما فيصل كمال انا هو كمال نموتوا مع بعضنا قلبا واحدا، انا وكمال واحد فريق باش نكون في عين الجميع. كمال حبيبي وخويا وشريكي وذراعي اليمن ونحبه من اعماق النخاع. دونك واش حبيت نقول لكم قبل ما نمد لكم لي باج فيسبوك. تحيه خاصه ل 52 ولايه كل سكان 58 ما نسيت كمان ما تغديناش شويه 8 تاع الليل مصبحنا نخدموا نعيا وحنا باش نرضيكم انتم اللي راكم في الديار نساء ورجال. نقول لكم طلعوا في رواحكم وتابعونا على المباشر وديما كونوا عند حسن الظن تاعكم. واللي عدتوا تحبونا بزاف خشوا لاباج تاعنا سورتو لاشين يوتيوب، خشوا لي باج فيسبوك اون فرونسي. الاولى خير مزاره، الثانيه اللي هي انترناسيونال خير مزاره ايموبيلي. خشوا الناس يحبونا كامل ادخلوا اليوتيوب اكتبوا بالفرنسيه خير مزاره ايموبيلي. راح ندير لكم طنبوله انا وكمال. قد ما تخشوا اليوتيوب عندكم ان كادو، نخلي لكم مفاجاه ما نقول لكمش دوكا. قد ما تخشوا اليوتيوب تاعنا وديروا جيم في لاباج تاعنا من بعد عندكم نديروا طنبوله وعندكم هديه من عند الخير وكمال. وجماعه اشخاص معينه مش بزاف وما نذكرش اسماواتهم اللي راهم موش حادين كي راني نمد الثمن، نقول لهم هذه خدمه تاعي وانا نخدم هكذا على المكشوف وما ندرك والو على المشتري، والمشتري يحب الصراحه والصراحه راحه. دونك انا نعاود نكرر لابارتمون هذه مولاها راه طالب 2 ملاير و300 مليون من الاخر. كان معكم قبل ما نقول كان معكم عييت سامحوني اليوم ممكن تعليق على لابارتمون هذه موش في محله باسكو عيينا بزاف. تليفون 0661 59 91 96 بالعربيه 0661 59 91 96. كان معكم في التعليق كمان ما عرفناش انا وياك نتعشوا في السيتاديل عند عبد المؤمن. تحيه خاصه لعبد المؤمن لو باترون تاع القلعه مطعم القلعه سيتاديل الشام. راح يتعشوا عندنا كمال عرضنا عنده نتعشوا. انا جيعاني ما تغديناش. عبد المؤمن طابله وجدانا من اروع ما يكون. كان معكم في التعليق خير مزاره وكمال بون
ويكند ولقاؤنا السبت إن شاء الله.